7 7 10. 7 7. تمت عملية سرقة على دوار رقم 1 بكانتو حمراء واتجهت صوب دوار رقم 2، نحن عم نتابع العمليات على الكاميرات داخل البلدية. okay okay. 7 7 10، طفل بكانتو طالعة من دوار رقم 2 باتجاه المركز الشرقي للمنطقة. okay نحن باتجاه. كيف الشباب كمان لحقوا بالدعم. نحن قاطعين الطريق. وصل عند.